في عرة يا bienvenue، مرحبا بك، شكرا. والله الا في عرة، مرحبا بك في عرة. اي حاجة زوينة في المدينة عندنا. جيت اليوم اول وحده غنحضر معاكم المعرضيه غنية عن التعريف، وهي صديقه وكنتقداو من عندها وفنانين تبارك الله. شفت عندكم شوية رائعه. مختلفة شوية على المحل. مرحبا بكم كاملين. كنا على collection، غادي نشارك معكم راينا مع الزبائن من بعض الموديلات اللي خدمت. كاينين des sols، كاين خيمات، كاين تنوع والاشكال. الى شفتوا دائما غتكون اكيد présentation. شوف معايا، هذا راه تبارك الله غزال، كتعرض رمضان كاملين. وبالنسبة لهاد التشكيلة البنات اللي غن partager معكم دابا، هذه التشكيلة ديال زنوبه ستور، هي اللي مصوباهم ومقاداهم بمناسبة رمضان، بالاضافة الى مشاركتها في المعرض. راها عندها المحل البنات قريب لحي السلام حدا لوريني، اللي بغى يتقدم من عندها زعما à part المعرض ومرحبا بكم. كانت هذه التشكيلة اللي جابت لكم في les modèles ديال الجليبات اللي جابت لكم، شوفوا هانتوما. اهم حاجة البساطه. شوفوا من هنا راهم مغلفين من الداخل. شوفوا ال design simple، شي حاجة هماويه. عرفتي هذه اللي غتلبسها البنات عاد غيبان لهم الفرق. رمضان هكذا، الخدمه، الخروج، اي حاجة ميونه. فيهم الالوان، كاين هاد la couleur، راه تباعوا الالوان الاخرين. كاين هاد هذا. كان حتى le noir وتباع. كان le noir، كانوا بزاف les كان couleurs. شوفوا لي التشكيل تاع الجلابه تا هو كيجي simple هكا، الكريسماس من هنايا. هانتوما عينو هكذا. شوفوا لي الطرز اللي كيدير غزال البنات هذا الموديل، وفيه بزاف الالوان حتى هو. ومن الاحسن تجيو وتشوفوا على عويناتكم وتختاروا. مرحبا بكم. هانتوما البنات، شوفوا لي هاد القفيطين شحال هماو. هذا راه قفيطين، شوفوا la finition و la couleur ما نهضرش عليها. شوفوا اللوانات اللي كيعطيني. الا جات هذاك la couleur، شوفوا هاد الزريه، شوفوا الحاجة راه ما كتبان حتى كتلبس. هاد البياض هانتوما، فيه ال vert، فيه البيج. شوفوا les couleurs. اللون كاين السكون، شوفوا ال noir، ال noir خلاص صراحة زعما تحكري. لا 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 لا، بالعكس شي هماوي، فيهم بزاف الوان. البنات انا غنحاول نمونطي لكم الفيديو بكري باش تجيو وتشوفوا les modèles قبل ما يتباعوا. اختي ايمان، واش جيتي تقداي ولا جيتي اختي تاكلي لنا؟ كتجي عند زنوبه ستور كتقداي وتاكلي وديري ال goûter وكلشي. نورتينا نورتينا نورتينا. بنات، شوفوا مع ما تلاقيت مع الغزالة ديالنا اسماء. ربي يخليك. هانتوما منورة. عويناتك عويناتك، ربي يخليك. نورتي المعرض. انت يا مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بك عندي، مرحبا بك. شوفوا ال sac. ال sac هانتوما، ال sac شائين. شائين اختي. شوفوا اللبسه وناصقه، شوفوا لي انا. البنات، صراحة لقيت واحد الحاجة زوينه، قلت ن partager ها معاكم. شوفوا ليا صراحه، جيو المعرض. ديك المرة ما كنتش صورت معاكم les châles حيت vraiment لقيت كلشي سالا. اللوان عنده داكشي غزال. تخيلوا هادو راه البنات شحال كناخذوهم؟ داير ليهم 150 درهم. تخيلوا الكشخه. ها انتم جيو طيروا باللوان قبل ما يساليو. وريني اللون الاخر. ها انتم le noir. عرفتي راه خصكم تشوفوا. قيمة première. كاين الدونتيل، الناس عشاق الدونتيل تا هو راه كاين. غزال هذا. هذا فيه غزال. الوان. ويلي هذا غزال. فيه ال noir، شتي ال noir، ال noir. noir خارج. ماشي داك ال noir العادي. واعر. كاين هذيك راه واعر. كلشي كيسول عليها دابا، كيطلب عليها، هذيك كوبرا. شحال هذا؟ النسخة الثانية ديال المعرض ديال الصقلي اكسبو كيعاود كيشارك معنا السي عبد الهادي. page ديالكم، قول لنا ال page ديالكم. رواق اميره. رواق اميره. déjà خدمنا في اسفي والناس كيعرفوا. déjà واخدين من عنده. هانتوما شوفوا سرغينه مسقيه. كاين عندنا الناس السيارة زوينه، كاين عندنا واحد الحاجة اللي جديدة جبناها شي راه واعر، هذا واعر. هذا شنو؟ هذا الجديد. كي مزيان لا حيت ما فيش لان ولا شي بزاف، واعر ريحته كتبقى زوينه. ريحته زوينة صراحه. كاين عندنا جميع les machines ديال المساج، معروفين بال machines ديال ال massage وال qualité ديالهم واعر، غير هذيك خدموا بهم صحاب التشرود والحجامات. كاين عندنا هاد les DV. هانتوما كيف ما كتشوفوا جايبين المبيخرات على الاشكال والانواع. شوفوا الشكيلات ديال المبيخرات هادو اللي كيدار فيهم هكذا البخور. هادي راها مبيخره بالسفوره، زوينة هادي صراحه. انت اي سويش مازال ساعة لاصقه معاها. وهادي مبيخره. برومو عاوتاني دايرين فيها. شوفوا. برومو. ها انتوما فنه هاد ال pack. بخرات زوينين شي دائما 30 درهم. كاين عندنا عاوتاني الفاخر ديالهم راه موجود، شي حاجة اللي زوينة. الفاخر موجود. spécial هذا بالزوين، كيبقى شاعل ما كيتحرك مو. صبيح كلشي. كاين عندنا جميع الروايع عاوتاني، هضره عربيه، شي اشمينه دايرة فيهم. هادي راه premier étage، ال deuxième étage شي عندنا. البخور. الصناديقه بشي دائما 30 درهم. كاين شي 40 درهم، شي كاين 10000 درهم، 5000 درهم. كاين عندنا هاد الحتة هذا شي بشي دائما 100 درهم، هادي فيهم شي درهم. مزيان هاد. كاين عندنا هاد ديال الخمله الزوين بالزوين، كتشافوا دايرين فيها promotion. كاين عندنا les diffuseurs بجميع الانواع ديالهم، كاين ديكورات اللي شي حاجة واعرة شي جديد. كاين هاد الشكل هذا ديال رمضان، هادي كدير لها تزيين ديال حجرة وكتشعل. رمضان. شحال الاثمنه ديال هذاك؟ شي دائما 60 درهم، 70 درهم. كاين عندنا ديال رمضان كريم، شي عندنا راه واعرة، شي حاجة واعرة. كاين عندنا البخور بجميع الانواع ديالو، تا هو راه عندنا شي حاجة دابا زوينة. رمضان كنا كنبغيو ندخلوا الدار مع داكشي اللي كاين. حامل القران. كلشي كاين، خاصها هانشي. وتبارك الله عليك، ديما جديد ما شاء الله. السلام عليكم البنات، اخباركم؟ اليوم جيت باش ن présenter معكم ايمان اور ستيب اللي غنية عن التعريف دائما. هذه النسخة الثانية ديال الصقلي اكسبو، وهذه المرة جيت ن partager معكم الحويجات اللي عجبوني من المرة الاولى. كاينه مصداقية الحمد لله، les produits ديالها زوينين بشهادة الجميع، والناس كاع اللي متبعيني كانوا كيشكروها ليا، واليوم جيت باش ن partager معكم وتقول لكم جديد اللي جابت. الله يحفظك منى، الله يحفظك، الله يكبر بيك، بارك الله فيك، الله صراحة. يحفظك، الله يكبر بيك. الحمد لله، اللهم لك الحمد، وجهنا وسمعتنا سابقه الحمد لله. Les produits كيف ما قالت ايمان، الحمد لله لقاو اقبال غزال في المعرض اللي قبل ولا في المعارض اللي دوز اصلا قبل منهم، بزاف المعارض اخرين. الحمد لله النتيجة كانت غزاله، وحاولت انني نعطيها la valeur اكثر ديال ال produit. بدلت لهم ال packaging كيف ما شفتي امونه، بدلت les packaging ديال les gommages كاملين، ديال les produits كاملين. بالنسبة لامونه، بالنسبة لهادو des baumes à lèvres، هادو فيهم 3 couleurs، شي فيها هاد ال rose، فيها هاد ال rose هذا، وفيها البيض naturel. هادو تما طبيعيين 100%. هذا الجديد ديال امونه هاد المرة. ضروري كل مرة غنديرهم جديد. هما هادو اللي هنايا تيركبوا، هادو زادين الترطيب، دراري صغار وكلشي، اي واحد يقدر يستعملهم. وبالنسبة لل blush ما كيعرفش، راه هو تشاكر راسو اصلا. التعريف دائما. ما بقاش هادشي اللي بقى فيه. بالنسبة لل blush تما البنات كلشي كيبغيه، هذا تا هو رائع، تا هو في l'emballage. عندي بالنسبة للماء ورد حتى هو، عندي الزيوت، زيت الورد، زيت اللوز، زيت اللوز. هذا زيت الورد، اييه، وهذا الزيت ديال الشعر. هذا زيت تا هو الشعر. معروف. تساقط الشعر، هانتوما ال description ديالو هنايا. وفرات لكم واحد الحاجة جديدة هي les packs، هضري على les packs. bien sûr، les packs درت جديدة امونه، درت لكم la crème ديال fleur d'oranger. هذا سميتو؟ هي اللي جربتي بالسبراي ديالها، حتى هي fleur d'oranger شتيها، زائد هذه ال rose ديال ال vanille، هذه بال vanille بال spray ديالها حتى هي. يعني على حسب كل واحد باش كل واحد الريحة ديالو، voilà، وما كنديرش داك الروايح هذا اللي شي. حاجة اللي كتبقى طبيعيه. كت hydrater هذه من هذه سكراي. هذه مصايبه من beurre karité، beurre cacao، زيت اللوز حلو. هذه la base، la visage، corps، cheveux، كلشي رائعة هذه للجميع. عندنا عاود هاد اللوسيون ديال اللبان، حتى هو جديد. الا شفتي اللبان او تيبان لك، شفتي هذا لوسيون ديال اللبان ب la crème ديالو ديال اللبان. هذا gamme واعرة حتى هي. هذا كيجبد الوجه، كيحيد les taches، كيدير كينشف الحبوب، رائع. من الليل الليل، لا غير من الليل الليل. وكيف ما قلت لك امونه، بالنسبة للناس تهليت فيهم هاد المره، درت لهم des packs اللي هما زويونين ب design زوين كيف ما كتشوفوا هكا. وكاين هاد ال design هذا، ما خليتش لهم le choix بزاف باش يديروا، باش ما يحيروش. كاين ال pack الكبير ياك؟ مازال كاين pack كبر من هذا. هادو هما les packs اللي درت لهم دابا، وكيبقى لهم le choix. cadeau اللي بغاو العريسات، اللي بغات تحطهم في الحمام، راه بدلات لهم l'emballage. هذاك انت اللي كيبغي cadeau هو تيبقى ليه le choix، ال pack شنو يدير على حساب هو شنو بغا. السلام عليكم البنات، جيت اليوم partager معكم لان فتيحه من عندنا من اسفي. خصني تشوفوا الحلويات، خصني لكم الكعك المسفيوي ديالنا. مرحبا بك في معرض سقلي اكسبو نسختي الثانيه، شرحي لي. مرحبا بكم، عندنا الكعك المسفيوي، الكعك بالجنجلان واللوز منقوش بالموس. مرحبا بكم، غنية عن التعريف، لما نقول السمية ديالها. هذه بالشكلات، الكعك المنقوش بالمنقاش. عندنا مملحات هادو دايرة فرماج. عندنا هاد المملحات صايبين بالمالحين، حتى هما حارين، ملاح القطر. عندنا اختي هاد الصابلي على اشكال من الانواع، غير انا دايرة هادو échantillon. انا جبت الثمن مناسب. صابلي كاين اشكال والانواع، شكلات كاينه العادي، كاين sablé prestige. بالنسبة للحلوه السليله، راه لما نقول لكم عليها، تبارك الله ما شاء الله، هاد الحلوة كلشي الناس كتبغيها، معروفة في اسفي. عندي حلوة اللوزه، ها هي غريبة ديال اللوزه، غريبة ها هي. هادي تبارك الله على هادي، راه كلشي الناس كيبغيوها في الدار. حتى هي نفس الثمن، كلشي دايرة ليهم ثمن مناسب. الحلاوي كاين. بكم، راه كاين جديد. كاين جديد غدا، كاين جديد ان شاء الله. كاين شحال الثمن؟ كاين ثمن مناسب على كلشي 30 درهم، ما عدا الكعك اللي منقوش بالجبشله اللي دايرة ليه 60 درهم، كلشي 30 درهم. مرحبا بكم عند فتيحه بنت اسفي. بارك الله فيك الزين، بارك الله فيك، الله يخليك، الله يخليك، مرحبا بك. الله يكبر بك حبيبتي. هنا مجموعة البال دارت لكم حويجات اللي جداد، هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا حبه حلاوة منقيه البنات، وكاين النافع. هادو حويجات زوينين بالنسبة لرمضان. كاين العسل بجميع الانواع ديالو، هنايا كاين المورينغا، هنا كاين ازير، وهنا كاين العرعار. وزادوكم حويجات جداد اللي هما العطريه، ها انتم كيف ما كتشوفوا، كمون بلدي، الخرقوم، كلشي كاين، سكنجبير. هنايا les tisanes بالاعشاب، هادو اعشاب منسمه، هذا فليو، الخروب، النبك، وكذلك ضافوا لينا الزنجلان حتى هو منقي. زوروهم هنايا في المعرض.